السلام عليكم، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. وحشتوني كتير كتير. من اخر فيديو نزلناه مع بعض ان شاء الله باذن الله. النهارده فيديو جديد من فيديوهاتنا، هنعمل ان شاء الله مع بعض توابل. بقى اعملي التوابل بتاعتك وشيليها بقى رمضان ان شاء الله باذن الله. احلى تشكيلة توابل ممكن تعمليها ان شاء الله باذن الله. فيديو النهارده يبقى فيديو خفيف ولطيف كده وظريف على قلبكم يا رب. آه، بس قبل كده ما ندخل في الفيديو اقول لكم احنا مقاديرنا هتبقى عبارة عن ايه. عايزين نصلي على الرسول، اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ان شاء الله بإذن الله. أه هقول لكم دلوقتي البهارات اللي احنا هنعملوها، بس عايزة ارحب بالناس الجديدة اللي دخلت على القناة. نورتوا القناة، وزدتوا ليا اخ واخت على القناة. والناس اللي لسه بتشوف الفيديوهات وما عملتش اشتراك، بتمنى تعمل لي سبسكرايب للقناة، وكمان تشير الفيديو مع اصحابها وحبايبها ان شاء الله باذن الله. القناة تكبر بيكو ان شاء الله. يلا بينا نشوف المقادير بتاعه وصفتنا ايه النهارده. احنا النهارده هنعمل تشكيل بهارات حلو قوي. انا معتمداه من سنين، يعني بستخدمه وبعمله باستمرار. تعالوا معايا شوفوا البهارات عبارة عن ايه. اول حاجة احنا جبنا البهارات دي مع بعض في فيديو المشتريات اللي وريته لكم اخر حاجة، وعرفتكم ان انا بحب اجيب البهارات اللي ينفع ان انا اجيبها حصى، انقيها واتاكد ان هي نظيفه واطحنها على ايدي واحمصها وكده. جبنا اول حاجه ورق اللورو، وشفتوا لما نقيناه بيطلع منه عيدان كتير قوي، اللي هي بتبقى اساسا يعني متعلقه بالورق. يعني احنا لو مثلا الورق موجود في السكونجي، فاحنا بنفصلهم عن بعض، والسكونجي ملهاش لازمه معانا فبنرميها. اول حاجة معانا في البهارات، عدوا بقى واكتبوا البهارات دي واحدة واحدة كده عشان ما تتوهوش معايا، لان هما تقريبا هيبقوا 21 او 22 بهار. اول بهار معانا هو ورق اللورو، وتأكدي ان انتي تنقيه كويس جدا وتشيلي منه السكان الخشب دي او الاغصان الخشب دي، احنا مش عايزينها. شيليها. وتاني حاجة معانا كانت الكزبرة الناشفة. وبعد كده معانا زر الورد. كل حاجة من دي اتأكدي ان هي بتنقيها كويس جدا. اكتبوا معايا البهارات عشان ما تنسوش حاجة. ورق لورا، بعد كده كزبرة جافة، بعد كده زر ورد، بعد كده حبهان. خامس حاجة معانا في البهارات وهي الكوبيبة الصيني. الكوبيبة الصيني ده بيبقى شكلها، وانا هحط لكم جنبيها الفلفل الاسود عشان تعرفوا تميزوا بين الشكلين. اولا الكوبيبة الصيني بيبقى حجمها كبير شوية عن الفلفل الاسود، وكمان لونها بيبقى فاتح شوية عن الفلفل الاسود، او لونها بيبقى قالب للبني، والفلفل الاسود بيبقى طبعا لونه مغمق كده زي ما انتي شايفة. بصي انا حطيت الاتنين جنب بعض. ربما يبقى في حد مش عارف يميز بينهم، او ما يبقاش عارف الكوبيبة الصيني دي عبارة عن ايه. فهو ده شكلها. آه، الحاجة اللي احنا هنستخدمها هتبقى بالتساوي كلها. الحاجة انا جايباها من فتح الله، فبيبقى فتح الله بيبقى حاطط على آه، الورقة، يعني اللي ملزوقة على الكيس دي او الريسيت ده، بيبقى محطوط عليه طبعا السعر والوزن وكل حاجة. فاحنا شغالين كده 70 جرام من كل حاجة احنا بنستخدموها. تمام. تمام. طيب تاني معايا، بصوا ده الروزماري. ده روزماري بتنقيه كويس جدا لانه ساعات بيبقى فيه زلط. بصي دي زلطة، ودي حصوة كده طينة يعني. تأكدي ان انتي بتنقيه كويس. الزعتر والروزماري بالذات بيبقى فيهم حصى، وبيبقى فيهم زلط وحاجات من دي. فتأكدي ان انتي تنقيه كويس جدا عشان لا قدر الله مفيش حاجة منهم تيجي معاكي في الاكل، او حاجة تيجي وحد بياكل او حاجة فتأذيه، تأذيه في اسنانه يعني او كده. انا عايزه اقول لكم انا طلعت من الروزماري زلط يعني زلط لا قدر الله. دي لو جت تحت اسنان حد وحد بياكل، هي الزلطه مش هتأذي في حاجه يعني في المعده ولا حاجه، بس المشكله ان هي هتأذي السنان، ممكن تكسر السنان اساسا. فخدوا بالكم جدا ان الحاجه تنقوها كويس جدا. الحاجه دي ما تجيبوهاش مطحونه، ما تجيبوهاش جاهزه. الحاجة دي
افضل حاجة ان انت تجيبيها وتنقيها كويس وتأكدي من نظافتها، وكمان تحمصيها. هوريكم دلوقتي هنحمصها ازاي، وكمان تطحنيها على ايدك عشان تتأكدي ان حاجتك نظيفة. خلاص كده نقينا الروزماري، وده معانا كده القرنفل او المسمار. هو ما شاء الله اللهم بارك، هو نضيف جدا، يعني انا ما لقيتش فيه اي حاجة خالص، حتى لونه وكمان ريحته كانت قوية جدا. هضيفه، بتجيبي صينية كبيرة كده وبتبتدي بهار بهار اللي بتنقيه، يعني حاجة حاجة كده بتنقيها بتضيفيها في الصينية، وهكذا لغاية ما تخلصي الكمية اللي احنا هنعملها كلها. عديتوا معايا ولا لأ؟ طب كتبتوا ولا لأ؟ عشان ما تنسوش: روزماري، ورق لورا، كزبرة ناشفة، قرنفل، حبهان، زر ورد، كوبيبة صيني، فلفل اسود، وكمان اللي انا بنقيه دلوقتي ده كمون حصى. ده كمون بلدي حصى، برضو بتنقيه كويس، بنلاقي فيه مثلا حصواية صغيرة، بنلاقي فيه قش حاجة من كده، بتنقيه كويس تتأكدي. انا اتعمدت ان انا اطلع لكم الحاجات كده على ايدي، محطهاش في الكيسة على طول عشان تشوفوا هو بيخرج منهم ايه، يعني بيخرج منهم ايه. فحبيت ان انا اضيف الحاجة كده على ايدي عشان تشوفوها. خلاص كده نقينا الكمون، وكمان هننقي بقى الزعتر. الزعتر زي ما قلت لكم هو والروزماري بيتعاملوا الاتنين معاملة واحدة، تركيز زيادة عن اللزوم شوية وانتي بتنقيه كده، عشان بيبقى فيه زلط وبيبقى فيه حصى كتير. اللهم بارك، الزعتر ده كان حلو جدا بقالي مدة طويلة قوي. بصوا انا حبيت اقرب لكم، بصوا الورقة بتاعته يعني حلوة قوي، حلوة، وريحته اللهم بارك كانت حلوة قوي فعلا. بقالي مدة طويلة جدا ما جاش معايا نوع الزعتر ده، بس الحمد لله ده طلع حلو قوي. برضو هركز قوي وهنقيه كويس جدا. فصلت معاكم لان هو خد معايا وقت طويل قوي في النقاوة بتاعته. خلاص كده دي البهارات بتاعتنا الحصى كلها بعد ما نقيناها وجهزناها في الصينية. هنحمصها ازاي؟ هنولع الفرن بتاعنا على درجة حرارة 170 درجة او 160 درجة، وهنبتدي ندخل الصينية فيه وهنتابعها. طيب لو مش عايزة احمص في الفرن، بصوا الاول هقول لكم دلوقتي بس على الجزئية دي وبعدين نرجع تاني للتحميص. دي قرفة خشب او قرفة سيجار، ودي قرفة بودر، بس انا ضفت عليها شطة يعني. فاللي المطحنة عنده قوية، يعني المطحنة بتاعته قوية وتستحمل ان هو يطحن القرفة الخشب وجوزة الطيب المدورة دي جوزة الطيب. اللي المطحنة عنده سلستيل مثلا او تستحمل ان هي يطحن فيها يشتغل على طول. اما لو زي حالاتي كده لا، خايف على المطحنة او حاسس ان هي مش هتطحن كويس، فيستخدم قرفة بودر، ويستخدم جوزة الطيب يبشرها بالمبشرة. اخر اضافة ضفتها على البهارات بتاعتنا دي قبل ما ادخلها الفرن، بصوا النار قد ايه، حاجة قليلة جدا، هي النعناع المجفف. كده ضفنا، وهنقول تاني البهارات، وهحاول اكتبها لكم تاني برضو في صندوق الوصف عشان تعرفوها. بصوا البهارات كده اتحمصت، فضلت احمص فيها على نار هادية جدا لغاية ما اتحمصت معايا كويس جدا. بصوا الورق بيكسر بمنتهى السهولة مجرد ما بمسكه بس كده. خلاص خلاص كده حمصت البهارات بتاعتي كويس قوي. هبتدي بقى ان انا اخد منها كده على قد الكبة واطحن منها جزء جزء كده لغاية ما اخلص الكمية بتاعتي كلها. زي ما قلتلك، لو القرفة يعني لو الكبة عندك تستحمل تطحني القرفة السيجار او القرفة الخشب استخدميها. لو مش هتستحمل ان انتي تطحنيها استخدمي بودر. بدأت كده اخد كمية واحدة واحدة كده، وهبتدي ان انا اطحنها. وزي ما هتشوفوا دلوقتي شكلها معايا بعد ما اتطحنت اللهم بارك، حاجة بقى نضيفة انتي عاملاها على ايدك في البيت. احنا كده لسه ما خلصناش، مش دي كل البهارات اللي احنا هنعملها، احنا هنعمل توليفة حلوة قوي من البهارات
ان شاء الله باذن الله تجربوها وتعجبكم. ممكن تجربي في كميات صغيره، ولما ان شاء الله باذن الله تجربيها وتعجبك ممكن تعملي بقى زي كده كميه وتشيلي منها، تستخدمي منها، يعني تبقى موجوده، يعني تبقى موجوده في مطبخك تستخدمي منها في الوقت اللي انت تحبيه. انا زي ما قلت لكم دي مش اول مره اعمل البهارات دي، انا بعملها على طول ومن سنين، فعشان كده انا عملت الكميه دي. لان يعني كل سنه وانتم طيبين. زي ما انتم عارفين رمضان ان شاء الله باذن الله السنه دي على خير يا رب، ربنا يعيده علينا جميعا يا رب بالخير. هيبقى في شهر 3 واحنا خلاص في شهر 1. فقلت خلاص كده كده انا جايبه كميه البهارات بتاعتي، فحبيت ان انا اطحنها كلها مرة واحدة، وهي ان شاء الله بإذن الله هتيجي معايا كمية حلوة. مش هستخدم الكمية كلها في الوقت الصغير ده، فان شاء الله بإذن الله تبقى موجودة عندي، يعني ان شاء الله بإذن الله في رمضان وكده. هتشوفوا دلوقتي في اخر الفيديو الكمية اللي هتطلع معانا قد ايه. خلاص كده طحنت كمية البهارات كلها اللي احنا حمصناها طحنتها. تعالوا بقى نشوفوا احنا هنضيف عليها ايه الاضافات اللي احنا هنضيفها على البهارات دي، عشان يعني نطلع احلى توليفة بهارات باحلى طعم، وان شاء الله باذن الله موفرة جدا. يعني ما بحبش بصراحة اجيب بهارات جاهزة مطحونة معرفش هي نظيفة متنقية كويس. يعني بحب اشوف الحاجة صحيحة قدامي اتأكد ان هي نظيفة ولا لا. بالنسبة بقى للكاري والكركم والحاجات دي انت جايباها نورة مطحونة، انا جايباها مطحونة بس يعني طازة. يعني انا لما رحت ساعتها فتح الله اجيب الحاجة كانت المطحنة كانت شغالة وكانوا بيطحنوا الحاجات دي طازة، فانا وقفت شوية خلصت الحاجات اللي انا عايزاها لغاية ما هم خلصوا طحن الحاجات دي. حتى هم اقترحوا عليا لو انا حابة اطحن الحاجات دي اللي انا طحنتها معاكم دي، لو هم لو انا حابة اطحنها هناك ما كانش عندهم مانع ان هم يعملوها لي، بس انا حبيت ان انا اعمل الحاجة في البيت عشان انقي حاجتي كده على رواقة واعرف ان حاجتي نضيفة. تعالوا بقى عشان ما تتوهوش معايا نعرف ايه البهارات اللي هنضيفها. البودر خلاص احنا حمصنا البهارات بتاعتنا وطحناها. تعالوا بقى نشوف هنضيف عليها ايه. هنضيف على البهارات دي، اكتبوا معايا عشان ما تنسوش، هضيف قرفة بودر، هضيف كاري، كركم، جنزبيل، بابريكا، وكمان اللي في ايدي ده دلوقتي ده توم بودر انا طحناه في البيت، انا عاملاه وطحناه في البيت من التوم. ان شاء الله باذن الله هعمله معاكم باذن الله ان شاء الله. بصوا البودر بتاعه تحفة اللهم بارك، حلو قوي. ان شاء الله باذن الله في وقته هعرفك ازاي تطلعي توم بودر يبقى بالجمال اللي انت شايفاه وبدرجة اللون الحلوة دي. خلاص عرفنا ضفنا ايه في الصينية، ضفنا الحاجات البودر ايه معايا بقى. اخر حاجة معايا جوزة الطيب. جوزة الطيب ما ينفعش احطها في الكبة لانها ممكن تكسر لي السلاح بتاع الكبة، فانا جايبه لها المبشرة الصغنونة دي. ف بالجزء بقى الناعم في المبشرة، وهبتدي ابشر جوزة الطيب زي ما انتم شايفين كده اتبشرت معايا بكل سهولة. على كيس تلاجة بقى ابتدي بشوريها، وبعد كده ضيفيها بودر على البهارات بتاعتك. بصي اللهم بارك، كانت حلوة قوي وريحتها كانت جبارة. بس بدأت اضيفها كده على البهارات. بصوا ده التوم البودر، انا عايزه اوريكم ان هو ولا في حاجه متكتله ولا في اي حاجه، وده معمول من شهر 3 يعني قرب يتم سنه. حافظاه في البرطمانات وشايلاه بالشكل اللي انتوا شايفينه، بطلع منه للاستخدام. اللهم بارك، حلو جدا. خلاص كده ضفت البهارات بتاعتي البودر، وكمان هضيف عليها البهارات اللي احنا طحناها مع بعض دلوقتي. هبتدي اقلب البهارات بتاعتي كلها بقى حلو كده مع بعض، همكس كله كده مع بعض كويس قوي، هتأكد ان كل التوابل دخلت مع بعضها بالشكل ده. وبعد كده اهم نقطة في الموضوع، اهم نقطة، انت خلاص كلفتي، وزي ما انتوا عارفين ان الحاجة غالية جدا واسعارها غالية، كل حاجة حتى البهارات سعرها غالي جدا. فجبتي وكلفتي الحاجة وجهزتي وتعبتي ونقيتي وحمصتي. فأهم نقطة في الموضوع دلوقتي هو
الحفظ حفظ الحاجة وتخزينها. زي ما انت شايفة اللهم بارك، اللون حلو قوي والريحة يعني انا مش عارفة اوصف لكم الريحة. ان شاء الله باذن الله بتمنى تجربوها، وان شاء الله باذن الله هتعجبكم. جربوا في كميات قليلة، ولو عجبتكم توليفة البهارات دي اعملي الكمية المناسبة ليكي. اهم حاجة زي ما قلتلك خلاص احنا جهزنا حاجتنا. اهم حاجة عندنا دلوقتي تخزين الحاجة الصح. انا عشان اخزن بهارات صح لازم يكون في برطمانات ازاز. لازم ازاز، ما ينفعش برطمانات اكريليك او باغة، لازم ازاز. هعمل ايه؟ برطماناتي هتبقى مغسولة كويس جدا ونضيفة. وخطوة مهمة جدا تتأكدي ان البرطمانات ناشفة، يعني ناشفة نشفان تام، يعني مش اللي هي مندية حتى او فيها قطرات من المية. لا، تتأكدي ان انتي منشفة البرطمانات كويس جدا، عشان لا قدر الله لو حطيتي البهارات على حاجة مندية او حاجة حتى لو فيها نقطة مية واحدة، فبهاراتك كده هتسوس وهتبوظ وهتضيعي التعب اللي انت عملتيه كله. بتبقى حاجة بسيطة يعني، ما تبوظيش زي ما بيقولوا طبختك عشان شوية ملح. فركزي في نقطة التخزين لو هتشيلي كمية، او حتى لو هتضيفي في برطمان اللي انت بتستخدميه في المطبخ، فتأكدي برضو ان هو ناشف ونضيف، عشان حاجتك تفضل معاكي نضيفة وريحتها فيها، وان شاء الله بإذن الله تستخدميها في الهنا. خلاص كده جبت البرطمانات بتاعتي، وزي ما انتوا شايفين الكمية اللي احنا عملناها اللهم بارك طلعت معانا. البرطمانات دي برطمانات ازاز كانت بتاعت عسل نحل. انا لما العسل بيخلص بستفيد منها، يعني مش برميها، لان انا بحب بصراحة برطمانات الازاز. ممكن لو اكريليك او باغة او يعني بلاستيك او كده ممكن ارميها، اما الازاز لا مش برميه. فبغسلهم كويس وبشيلهم لما بحتاجهم في حاجة زي كده، او تخزين مثلا هريسة شطة او تخزين توم او اي حاجة. فانا بشيلهم على طول في البرطمانات الازاز. هي احسن حاجة، ما بتكرفش الروايح على بعضها، وكمان بتحافظ على حاجتك. طيب تمام، عملنا الخطوة دي. عندنا كمان خطوة مهمة قوي، الكياس بقى بتاعت البهارات بتاعتنا. مش هنرميها بقى، نستغلها كده، كيسين منها كده. بجيب الكيس بتنيه على النص كده، وبقفل على البرطمان كويس من فوق، وبقفل بالغطا كويس جدا. وهشيل بقى الزيادة بتاعت الكيس دي مش عايزاها. انا بس اهم حاجة عندي ان انا اقفل بالكيس كويس جدا كده على الغطا، عشان احفظ ريحة التوابل فيها وما يدخلهاش اي هوا. هنحفظ التوابل بتاعتنا فين؟ التوابل هنحفظها في درج التلاجة. طيب ما انت يا نور هتشيليها في درج التلاجة ليه؟ يعني مقفلة عليها بالكيسة. انا مقفلة بالكيسة عشان حاجتين. اول حاجة، انا حابة ان ريحة التوابل تفضل موجودة، وانا بشيل التوابل كده على طول، ان ريحة التوابل تفضل موجودة. دي اول حاجة. تاني حاجة، عشان التلاجة ساعات بيبقى فيها اكل وحاجات من دي، فعشان ما فيش ريحة، يعني ريحة التوابل ما تكرفش على ريحة اكل او حاجة. انا كده بحافظ عليها وقت ما اطلعها للاستخدام. هشيل الكيس اللي انا حطاه وهفضي في البرطمان او العلبة بتاعة المطبخ، وهستخدم منها. ما بضيفش البرطمان الكبير ده كله، البرطمان ده كيلو، انا ما بضيفهوش في المطبخ كله استخدم منه. انا بطلع على قد استخدامي بس، والباقي برجعه تاني في درج التلاجة. بتمنى يا رب وصفة النهاردة تعجبكم، وتكون وصفة خفيفة على قلبكم. حبيت افيدكم بحاجة بسيطة، واشوفكم دايما في فيديوهات جديدة، ومع الف سلامة.